البنات ان شاء الله لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم على البنتوفات وعلى بلايغ نتاع زمان الشتاء. قبل ما نبداو الفيديو، اللي ماشي مشتركه في القناه ما عليها غير تضغط على زر اشتراك اسفل الفيديو ولا زر سابوني، وتضغط على زر الجرس ليصلها الفيديوهات السابقه واللاحقه. اما فيما يخص البنات اللي مشتركات ديجا في القناه، نقول لكم يعطيكم الصحه البنات على الدعم ديالكم وعلى الملاحظات ديالكم، ومع الوقت ان شاء الله نسيب لكم كامل الطلبات ديالكم. قبل ما نبداو الفيديو نتاع نهار اليوم البنات، الفيديو نتاعنا تخص البنات المخطوبات والبنات اللي ماشي مخطوبات. البنات اللي ماشي مخطوبات بالنسبه للبنتوفات والبلايغ نتاع الدار، هي من الاشياء اللي ما تديموداش مع الوقت، يعني من الاشياء اللي تقدري تخبيها ومام الا مازال ما بانش نصيبك، وان شاء الله ربي يرزق كل وحده برنص ستر عن قريب ان شاء الله. قولوا امين. اذا البنات بالنسبه للبنتوفات والبلايغ نتاع الشتاء، نبداكم دائما البنات بالحاجه لا بلوز امبورطونت، ومن بعد نروحوا للحاجه اللي نتاع الكماليات. يعني الوحده كي تكون تجهز دراهمها قلال ولا كيما نقولوا ماهيش خدامه، كيما نقولوا تبدا بالحاجه لا بلوز امبورطونت، ولا قعدوا لها دراهم تزيد الحاجه نتاع الزياده. دونك نبداو توجور حاجه لا بلوز امبورطونت ونروح. دونك اول حاجه في البلايغ نتاع الشتاء، لازم هادو البلايغ اللي يتمشاو مع الجبه ما تمشاش مع البنتوفه، دونك لازم هادو مع البلايغ. وكاين بنتوفات اللي يجو سامبل، بنتوفات نتاع لي دام دونك قدام الناس، وكاين بنتوفات نتاع لي شومبر اللي يكونوا مزرقين على بنابل، وكاين البلايغ، وكاين هادو اللي يتلبسوا كيما نقولوا ما متقاعدش معهم بنتوفات، تلبسوهم مع البيجامه داخل لا شومبر. اذا البنات اول حاجه تبداو بها هي هادو لي صابو. دونك هادو صابوات نتاع اللي تمشاو مع الجبب نتاع الشتاء، لانه الجبه نتاع الشتاء ما تمشاش مع بنتوفه تاع الريش بيان سور. دونك وفي الشتاء ما تقدرش تلبسي صابو محلول نتاع الصيف. دونك هادوما اللي تبداي بيهم. دونك لازم لك واحد في الدوغي ولازم لك واحد في لارجونتي. انا نعطيكم الاساسيات. اللي حبت تزيد فوق هادو اللهم بارك، اللي حبت تدي كو ليسانسيال تدي دوغي تدي في لارجونتي. علاش ندو في الدوغي؟ باسكو الجبب اللي فيهم خدمتهم بالدوغي كيما هادي باغ اكزومبل، شوفوا فوالا. دونك جبه كي تكون مخدومه بالدوغي يتمشى معها غير صابو اللي بالدوغي. ودي فوا كاين الجبب اللي خدمتهم تكون بلارجونتي. شوفوا بالنسبه للجبب اللي تكون فيهم خدمه بلارجونتي يتمشاو مع صابو بلارجونتي، ما تقدريش ديري معاهم صابو دوغي ما يتمشاش. مام الجبب البنات اللي يكونوا خدمتهم بالبلون كيما هذا ما يتمشاوش مع الدوغي، يتمشاو غير مع لارجونتي. شوفوا كيفاش ما يجيش معاه. فوالا اوليو كل جبه تروحي تشري لها الصابون نتاعها بلا كولور نتاعها، يكونوا عندك الالوان الاساسيه اللي هي لارجونتي والدوغي، يتمشاو لك مع توسكيه تراديسيونيل في زمان الشتاء. جبه جابادور حاجه بالقضيفه تكون بسروالها كيما هادو. فوالا دونك بالنسبه للبخي نتاع هدايا في لارجونتي، دونك هذا 90,000 وهذا 100,000. البنات شرو جينيرالمون يكونوا فيهم طالون هكذا عاليين. فوالا هادو يكونوا بلو بريزونطابل كي يتلبسوا مع الجبه تترفد الا كانت الجبه طويله ما تسحبش. دونك البنات تبدي 200,000 ولا 180,000 بازير 180,000 تنحي منهم من الطريق هادو لي صابو اللي يتمشاو لك مع نيمبورط كال جبه. نقولوا البنات كي كملتي هادوك لي صابو نتاع الجوب، نروحوا دوكا للبلايغ نتاع الشتاء. لازم بليغه اللي ندورو بها في زمان الشتاء. دونك البلايغ راهم يهبلوا اسمع، راهم كامل لي موديل لي كولور، ما راهمش غاليين بزاف. لي بري نتاعهم كيما هادي 60,000. فوالا شوفوا كيفاش دايره. هادو ملاح اللي تلبسوا
مع تكوني لابسه بيجاما، تكوني دوري في الدار متحوفين خمم بلي راه نتاع النيلون. نروحوا البنات دوكا للبنتوفات، بنتوفات نتاع الشتا. البنتوفات البنات كاين نوعين، كاين بنتوفات اللي يكونوا تاع بنابن تاع شومبر تاع الدار، وكاين بنتوفات اللي يكونوا بلو سامبل اللي يكونوا تاع كيما نقولوا تروحي تبعتي تدي معك وحده ما تروحيش تدي هكا بنابن. نصيحه اخرى البنات فيما يخص البنتوفات تاع الشتا، كي تروحوا تشوفوا البنتوفات تاع الشتا الحاجه الاولى اللي تشوفوها هي السمال تاع البنتوفه، لازم تكون هكذا، صدق الداخل كيما هكذا تحسوا باللي هذه كامل الداخل نيلون ماشي معمره بالبون. الوغ هادوك تاع اللي معمرين الداخل بالبونج هادوك يشدوا لك يا ربي عام ولا ما لبستيها خلاص تبلاطا كامل تولي رجلك ونديري راهي في الارض. دونك هذا الموديل سوني. نصيحه اخرى للبنات فيما يخص البنتوفات دائما شروهم لي طاي كبار على رجليكم باش نداخل كي تكوني لابسه تقاتر خشان ولا تحسي روحك الاس بها، جامي تشرو بنتوفه قد فوالا. شوفوا هذا لو دوزيام موديل نتاع الكلب حاجاتكم، كيف توجور تشروها كبيره على رجلكم شويه، توجور تزيدوا بوينتور ولا زوج. باغ انا لبست 38 39 في كي نشري بانتوفه نشري 40 41 باش لداخل رجلي تقعد تلعب، دونك نحس رجلي مرتاحه لداخل لاني لبست قاتل. بون كيما هذه لو بري نتاعها، هذه باغ اكزومبل شريتها في السولد، شريتها في وقت كي يبدا يدخل الربيع ويبداو يسولديو في البنتوفات، هذه شريتها وقت 40,000 ولا 50,000، alors que في الشتاء يبيعوهم ب100,000. فوالا دونك هذا تروازيام موديل. دونك كيما راكم تشوفوا انا درت الكغي اللي يتمشى مع كلش، يتمشى لي مع لا ماجوريتي تاع البنتو تاع البيجامات باردون. درت في البلو باسكو بيجاما واحده بلو، وهذيك انفان البنتوفه شريتها في السولد في وقت الصيف، دونك شريتها 40,000 ولا 50,000 ملي شافيه، وواحده في النوار كيف النوار يتمشى مع كلش. هذه تاع الارنوبه. كيما هادو البنات تقدروا تيفيتيوهم، هادو اللي معمرين الداخل بالبونج، لو كي تحطي يدك هنا من الفوق تحسي بلي لتحت كاين بونج ما كاش بلاستيك كيما هاد. شوفوا الموديل هادي بالنسبه للبخي نتاعها كيف فادي في زمان السولد كي يبدا يدخل الصيف ويبداو يهبطوا في لي بري تاع البنتوفات، هذه 40,000. نروحوا البنات لاخر موديل في لي بنتوفات نتاع الدار تاع لا شومبر، هذه في الغوز كامل تعرفوا هذا الموديل. تجي طالعه من تحت بالصوف ولا كولور نتاعها في الغوز. هذه تاع شومبرا تاع دار، هذه البري تاعها 90,000 دفي. دونك بزاف اللي يقول لك ماشي مخطوبه نو ملازمش تخبي، احنا الدين تاعنا دين تفاؤل هكذا، الانسان كيما نقولوا يدير النيه هكذا، يدير النيه في ربي سبحانه، يتفائل خيرا، يبدا يشري بالحاجه يخبي وربي يعطي الواحد تاع الحسب. دونك هادو هما البنات البنتوفات نتاع لا شومبر، البنتوفات نتاع البيجامات تاع الدار تاع الشتا. بون قلت كولور اللي تمشي مع كلش، نوار وغري، الغوز باسكو ما كاش عروسه اللي تروح لها بيجاما ما عندهاش بيجاما روز، وكولور على حساب بيجامات يبيعوا لك كل وحده، دونك ما تكثروش منهم بزاف. بالنسبه للاسعار تاعهم قلنا جينيرالمون 100,000 هادو 100,000 دونك 200,000. بالنسبه لهادو في السولد دونك البنات اللي مازالهم باش يروحوا قابري لا بيريود نتاع مارس افريل يبداو يسولديو في البنتوفات،
حتى يلحقوا حتى 50-40 الف. دونك تقدري تشري زوج نقولوا ب100 تعاود تشري وحده ب100 في زمان الشتاء. دونك البنات كملنا مع البنتوفات نتاع لا شومبر تاع البيجامات. روحوا لي البنتوفات اللي يكونوا سامبل نتاع اون دام. تقدري تروحي تباتي عند ناس بيتك ولا تروحي بهذا الستيل نتاع اون دام. فوالا يكون في السامبل. تقدروا تشوفوا وحده في النوار تمشي مع كلش، مع الجباب هادو يتمشى. كل وحده على حساب هذوك. الا كانوا عندك هذوك اللي يجوا بالقضيفه بالسروال على حساب لي كولور. دونك بنتوفات لي كولور على حساب حوايجك. كي تكملوا حوايج الشتا نبداو تشرو بنتوفات اللي يكونوا كولوري. سينو اشرو توجور بنتوفات اللي لي كولور يتمشاو مع كلش. دونك كالكو سوا لا كولور تاع البنتوفه اللي تاع البيجاما اللي حتشريها ابخي تمشي لك مع هذيك البنتوفه. فوالا كيف ما تكتروش. وحده كولور اللي تمشي مع كلش، وحده مع لبسه نقولوا شتيها ولا حاجه. بيجاما نتاع اون دام تبعي على كولور نتاعها باش لبسيها معاها. دونك هذه لو بري نتاعها 60000 وهذه لو بري نتاعها 40000. كملتي البنتوفات تاع لا شومبر، كملتي زوج بنتوفات ولا نتاع سامبل، كملتي لي صابون نتاع الجباب تاع الشتا. كاين هادوما تانيك لي توكات. فوالا شوفوا هادو نتباعو كيف تشرو وحده في الفونسي وتشرو وحده في كولور. دونك البنات هادو هما فيما يخص كامل واش تحقي في البنتوفات والبلايغ نتاع الشتا. دونك باختصار شديد البنات لازم لك اولا تبداي بلي صابون نتاع الشتا ارجونتي دوغي. صابون الا حبيتي تزيدي على حسابك سبيسيال سينو باش نشرب. البليغه نتاع الشتا تكون ماشي ميلون دافيه شويه كيما هادو. بنتوفات يكونوا سامبل. فوالا متكتروش منهم. بنتوفات نتاع لا شومبر على حساب البيجاما ديالك وعلى حساب مقدورك. فوالا كيما قلنا اسيي توجور دو لي كولور اللي يكونوا يتمشاو مع كلش، خير من لي كولور كيما هكذا اللي يمشوا غير مع حاجتهم. كانت هذه لا فيديو نتاعنا لنهار اليوم البنات ما يخص البنتوفات وبلايغ نتاع الشتا، تلبية لطلب مشتركة. اول طلب كان في القناة اني لبيت لها الطلب ديالها. ان شاء الله يكون عجبكم البنات. ديتو بعض الافكار ولا بعض النصائح يعني اللي تلفت لها بواش تبدا بواش الحاجه اللي تستقبلها اسكو شحال تدي ابري. دونك البنات توجور نقولوا نعاودو نقول ما كاش حاجه زعما ما يشعل لازم تدي 4 ولا لازم تدي 5. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو البنات. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساش تضغطي على زر جيم ولا زر اعجاب، تخلي ان كومونتير تعبرينا على الراي ديالك. دونك البنات اللي عندها ملاحظه ولا اقتراح ولا كاش موضوع حابه يكون في الفيديوهات القادمه ان شاء الله عليها غير تخلي ان كومونتير من اسفل لا فيديو. ما تنساوش الضغط على زر جيم، ما تنساوش الاشتراك في القناه. في الاخر نقول ربي بقى لنا صحه ولهنا هذا مكان، ونشكركم بزاف على الدعم ديالكم. خليكم مبروشين مع القناه، راح يكونوا كاينين فيديوهات بزاف شابين عن قريب ان شاء الله. ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.